عليكم الاخوه، مرحبا بكم في هذا الفيديو. بزاف الناس كيجي كيسولوني خويا كيفاش نربحوا فيسبوك والربح من reels فيسبوك او الربح من الفيسبوك عادي. فالاخوه الان نجي نحط لكم واحد الفيديو اللي مهم، اللي بزاف الناس كيصيفطوا لي رسائل عليه في الانستغرام او فيسبوك او الواتساب. فالاخوه ديما كنقول لكم الربح من reels فيسبوك ما تركزوش عليه بزاف، ولكن reels فيسبوك يعاونكم باش انكم تطلعوا المشتركين باش تكملوا 5000 مشترك اللي ولات حصرية وجديده، 5000 مشترك فقط و60000 دقيقة المشاهدة فقط، يكونوا فيديوهات حصريين ديالكم. فالان نعطيكم انا مثال، مثلا هذه الصفحة ديالي على الفيسبوك ومحققه الربح الجديد، يعني التحديث الجديد خلاني نحقق الربح، ويعني كما كتشاهدوا امامكم. فلا جينا الان راني محقق الربح، كيظهروا الاعلانات اذا ضغطنا على عرض الاداء بهذا الشكل هكا، فغتشاهدوا انني الان كنتخلص من الاعلانات على الفيديوهات. يعني حتى دخلتي شاهدتي شي فيديو غيبان لك كما كتشاهدوا امامكم، يعني الان كنتخلص على الفيديوهات الحالية. اما الا مشينا لل reel فتلقاوني محبس انا ال reel، يعني ما كنتخلصش انا من ال reel، واخا عندي الارباح في ال reels فيسبوك هما الارباح ديالي، ولكن كما كتشاهدوا امامكم ما بقيتش كنخدم على ال reel بزاف قليل، لان ال reel كتساعدك فقط باش انك تطلع المشتركين. الان ما يمكنلكش تخلص من الارباح ديال ال reels لانها ما كايناش في المغرب، كاينه فقط في الولايات المتحدة الامريكية. اذا جينا على ادوات اخرى لتحقيق الربح فالقاو انا ما محققش الشروط القديمة على فيسبوك. فمثلا الان عندي 38%، يعني 600 الف دقيقة على الاقل خصها تكون فيها بث مباشر، 5 البث المباشر وفيديوهات طوال، يعني كل فيديو يعني يكون كيفوت دقيقة المشاهدة، يعني تكون 600 الف دقيقة المشاهدة، منها فيديو بث 5 الفيديوهات بث مباشر وفيها فيديوهات عاديا، يعني بهذه الطريقة هذه. فلا حققتي هذه غتولي تخلص من البث المباشر، ما حققتيش غتحقق غير الشروط الجديدة. شنو هما الشروط الجديدة؟ هما اللي غتشاهدوهم معايا دابا. يعني كما كتشاهدوا امامكم جيت لهاد الصفحة ما محققش فيها الربح، فشاهدوا معايا الاخوة. عندي الان ما كملش 500,000 5000 مشترك، كما كتشوفوا المتابعين ما مكملش 5000 مشترك، هنا ما مكملش 60,000 دقيقة كما كتشاهدوا، يعني التحديث الجديد ومازال ما مكملوش. وهنا عندي سياسة تحقيق الربح للشركاء، لا يمكن لهذه الصفحة تحقيق الربح. علاش؟ لان الفيديوهات ديال هذه الصفحة هذه يعني ماشي حصريا 100%، يعني من كيكونوا الفيديوهات غير حصرية راه ما يمكنلكش تحقق الشروط وما يمكنلكش تربح من الفيسبوك. يعني هادشي كله اللي انا كنشرحه لكم. فمثلا بزاف الناس كيهزوا شي فيديوهات مثلا من يوتيوب او من تيك توك او هذا وكيجيو كيلوحوهم في فيسبوك، كيسحاب لهم انهم غير يربحوا من فيسبوك. الاخوة راكم ما غتربحوش من فيسبوك. ولا بالنسبة لبعض صانع المحتوى بزاف الناس كيديروا فيديوهات كيلوحوا الفيديو في يوتيوب ويوليو نفس الفيديو كيلوحوه في فيسبوك، فهذا هذه راه غير ممكنة الاخوة، مع ذلك درتو لكل واحد مونتاج ديالو خاص ولكن ماشي بنفس الفيديو. يعني هذه يكون عندنا شرح خاص بها، لان كنت لقيت بزاف الناس اللي مهتمة بها كيفاش نصوروا فيديو ونلوحوه في فيسبوك ونفس الفيديو اللي مصور نلوحوه في يوتيوب، يعني في دقه واحدة ونستافدوا منهم جوج. فنفس الطريقة كنديرها، الا لقيت بزاف الناس مهتمة غادي نلوح لكم هذا الفيديو هذا. فكما كتشاهدوا امامكم هذه الشروط اللي سهلة وبسيطة ويمكن لاي واحد يحققهم، يعني 5000 مشترك غتحققها بسهولة، يعني 5000 اي واحد يطلعها بسهولة. 60,000 دقيقة هي راه سهلة بالنسبة للشرط الجديد على الشروط القديمة اللي كانت صعيبة بزاف الاخوة وقليل الناس اللي قدروا يحققوها. فالاخوه كما كتشاهدوا امامكم هادو هما الشروط، هذه هي الطريقة باش تربح من فيسبوك. راه شرح ساهل وبسيط، بزاف الناس كيصيفطوا لي رسائل خويا ورينا، انا شرحت لكم دابا فيديو بالتفصيل، يعني فقط خدم على الفيديوهات ديالك يكونوا فيديوهات حصرية. وكنتمنى التوفيق للجميع، تهلاو في راسكم، تلقاو فيديو جاي. اللي عنده شي سؤال يحطوا لي اسفل التعليق.